طبعا احنا لسه خارجين من العيد، والعيد بيبقى موسم للافراح والجواز، ربنا يرزق يا رب كل الشباب والبنات بازواج وزوجات صالحين. لكن للاسف كتير من الجوازات دي عقبال بقى ما يجي العيد اللي بعده بيكون كل واحد راح لحاله. الاحصائيات بتقول ان اكتر نسب طلاق بتكون في السنه الاولى للجواز. طب ليه كده يحصل؟ وازاي المتجوزين جداد يتعاملوا مع المشاكل اللي بيمروا بيها؟ ده اللي هنعرفه النهارده من ضيفنا دكتور احمد عمار، استشاري الصحه النفسيه. اهلا بحضرتك يا دكتور. يا اهلا بيك. كل سنه وحضرتك طيب. سلامة يا رب. دكتور احمد، احنا السؤال اللي حطيناه النهارده على الفيسبوك، تعرف عريس وعروسه قبل الجواز راحوا اخدوا سوا كورس عن الحياه الزوجيه او راحوا اخدوا استشارات زوجيه قبل الجواز؟ الاجابات طبعا لا. كل الاجابات لا لا. لا، هم بياخدوا كورسات بعد فوات الاوان بقى لما العيال يكبروا او اما تقرب تخلص الحياه الزوجيه. لا عمري ما شفت. لا بس فكره الكورسات دي رائعه، احنا محتاجينها. لا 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 ما اظنش. لا لا صعب قوي تلاقي الناس بتفكر بالطريقه دي بصراحه. لا وما اعتقدش ان في حد بيعمل كده. لا لا، وحتى لما بقول ان ده المفروض يحصل بيتريقوا عليا. لا اعرف ناس قروا كتب زوجيه للاسف. لا لا بس المفروض نتعلم ونجرب. لا لا ما فيش الكلام ده في مصر. ايه رايك يا دكتور؟ لا طبعا هو في، بس اللي كده يمكن ما يعرفش. هو هقول كلمه دايما بكررها ويمكن بقولها كتير ومتعمد اقولها في اكتر من حلقه عشان كل الناس ينتبهوا ليها. من سنن الله في الكون ان اي حد هيجرب حاجه اول مره لازم يفشل. واحنا عارفين ان احنا اول مره مشينا فشلنا وقعنا، اول مره اتكلمنا لخبطنا، اول مره مسكنا قلم كتبنا غلط، فبالتالي اول مره هنتجوز هنفشل، اول مره هنخلف هنفشل، اول مره هنربي هنفشل، اول مره هنذاكر هنفشل، اول مره هنبدا نتعامل في بيزنس او في فلوس هنفشل. طيب لما السنه ان الواحد اول مره يجرب حاجه هيفشل، يعمل ايه علشان يوقف الموضوع ده؟ يسال اللي فشلوا قبل كده ويتعلم منهم، او اللي حصل لهم اخطاء. يعني مثلا لو اول مره حد راكب عربيه من غير ما ياخد كورس هيفشل، هيعمل حادثه على طول، وبعد الحادثه هيكتشف الغلط بتاعه. فكل الكورسات اللي بتتعمل في كل مجال في الدنيا هي خلاصه فشل السابقين. كويس؟ بنعرف بقى العلماء بيدرسوا ده فشل ليه. يعني مثلا كورسات ساعات زوجيه هي معموله في ابحاث على الاف الستات والرجاله، وجايين يعني يمكن بقى لهم فتره بسيطه، يمكن نقدر نقول اقل من 100 سنه، بيقولوا دي بسيطه في عمر الزمن، يعني ان احنا اكتشفنا ان الراجل غير الست في كل حاجه سيكولوجيا. ومن حوالي 10 سنين او 15 سنه اكتشفوا ان حتى بيولوجيا ما فيش حاجه زي بعضها خالص. حتى شكل الخليه، لو شافوا خليه، لو احنا جبنا خليه واحده بس وحطيناها تحت الميكروسكوب نعرف اذا كانت راجل ولا ست، لانها مختلفه عنها خالص. والايه بتقول من زمان طبعا وليس الذكر كالانثى. فاللي بيحصل بقى ان بسبب الاختلاف ده بيحصل لخبطه كتير عند التعامل، فكل مره بيبداوا يتعلموا من الخطا، ولو ما كانوش دارسين بيعالجوه بطريقتهم الغلط، يقوم هيحصل خطأ تاني، فيحصل تراكمات، فيحصل حرائق، فيقوموا مطلقين. فلو الشخص عارف من بدري او دارس او واخد كورس، ودي مهمه قوي، يعني احنا بننصح الناس قبل ما تذاكر خد كورس مذاكره. والله في طرق المذاكره سهله جدا بتخلي المعلومات تحفظ بسرعه. قبل ما تتجوز خد كورس سعاده زوجيه، بيبقى 20 ساعه 25 ساعه، وموجود في اكتر من مكان في كل محافظات مصر على فكره. اللي بيقول لك ما فيش في مصر موجود كتير جدا، بس اللي بيدور اللي بيعمل سيرش. تمام؟ هي ممكن يكون في، لكن يعني في اماكن، لكن الفكر في مصر. انا كنت لسه هقول لك بقى المشكله نظبط بقى فكرنا ده ازاي. المشكله ان احنا متعودين ان انا اقول انا معقوله انا راجل يعني هروح اخد كورس عشان حد يعلمني اتعامل مع مراتي ازاي؟ ايه ده يعني؟ فيبدا الراجل، ودايما يعني هي بتيجي عند الرجاله اكتر، ان انا معقوله يعني، ويجي يعني ساعات الرجاله بيحضروا ما انا عارف الكلام ده، وبعدين يا عم اصبر بس احنا لسه بنسمي. فاللي بيحصل ان لو احنا بس كسرنا الحته دي وعرفنا ان كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فان ربنا هيحاسب الراجل وهيحاسب الست اللي ما اخدوش كورسات قبل ما يدخلوا، لان ربنا امرنا في القران نعمل كده. يعني ربنا قال في القران كل سيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبه الذين خلوا من قبلكم. دي بتنطبق على كل حاجه بقى، نشوف عاقبه اللي قبلنا ايه في كل المجالات. تمام؟ وبناخد منها كورسات. يعني حتى في ايه في القران، انا عارف ان في ناس بيفسروها بطريقه مختلفه، بس انا هقول تفسير مختلف تاني. ربنا بيقول في القران ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. الآية دي معناها إيه؟ معناها كأن ربنا بيقول لنا مثلا على العربيات، هو أنتوا فاكرين هتركبوا عربيات وتبقوا مرتاحين وفي التكييف وتوصلوا بسلامة من غير ما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم عملوا حوادث واتكسروا ودخلوا مستشفيات وماتوا؟
يعني ايه؟ يعني هو انتوا فاكرين هتعيشوا في الجنه تبقوا مرتاحين في الدنيا من غير ما تاخدوا امثال وعبر وتتعلموا من اللي فاتوا واللي حصل لهم جحيم؟ فدايما اللي بيحصل بقى ايه؟ كل مشكله بني ادم دلوقتي واقع فيها في 1000 واحد غيره وقع فيها وطلع فيها كتب بس هو ما يعرفش. فانت عمال تكرر نفس الاخطاء. لو انت بتدرس بقى هتبقى عارف الاخطاء دي كلها وهتبني على ما انتهى اليه الاخرين. هتبدا تحس تدخل في الجنه بقى. فاللي بيحصل مثلا، ويمكن دي معلومه غريبه شويه، ان من اهم المشاكل او من اهم مسببات المشاكل عند الاثنين المتجوزين، ويمكن دي غريبه برضه هكررها تاني انها غريبه وصادمه، كلمه شهر العسل. علميا العقل الباطن لو انا قلت احنا داخلين شهر العسل بيبرمج الشخص او الزوج والزوجه على ان هم اول ايام هي اللي تبقى عسل والباقي كله بصل. عشان كده انا برفض كلمه شهر العسل. ولما بياخدوا كورسات في الاول بقى قبل ما يتجوزوا بقول لهم بصوا، اوحش ايام هي اول ايام. عكس الفكر، اعكس الفكر خالص. ايوه، ليه بقى؟ شوف، هتبقى مستمتع وفرحان وسعيد في الاول، ده اوحش ايام لانك لسه بتتعلم. فاعرف بقى انك لو عملت الخطوات صح اللي بناخدها في الكورس او بنتعلمها، والله العظيم بيبقى كل شهر وكل سنه امتع واروع من اللي قبلها. بس تعرف طريقه بس. فانت لو دخلت بتشوف اللي حواليك، للاسف لو كل الناس بيسوقوا عربيات من غير ما ياخدوا كورس هيعملوا حوادث. فاللي داخل يسوق عربيه هيقول لا ده انا هعمل حادثه، انه بيشوف اللي حواليه. لما انا اكون فاهم بقى ان انا اول ايام حياتي في البدايه هي هتبقى بنتعلم، بنتعرف على بعض، بنستكشف بعض، رغم ان يكون فيها راحه وفيها متعه بس دي اقل من اللي هيجي بعد كده، انا ببدا اخلي اللي جاي يبقى احلى وانا يعني مستعد له نفسيا ومهيئ ليه نفسيا. دي حاجه. الحاجه الثانيه، لازم في اول ما نقعد مع بعض، يعني نفترض 2 متجوزين وداخلين النهارده لسه الباب بيتقفل عليهم، بنعمل حاجه مهمه قوي. اول حاجه لازم نصلي ركعتين بنيه ان اللي جاي يبقى خير وسعاده، اللي يعني كل سنه احلى من اللي قبلها. وبعد ما يصلوا الاثنين يقعدوا قصاد بعض وكل واحد فيهم يدعي للتاني في وشه. دي مهمه قوي. لما كل واحد يدعي للتاني في وشه ويدعي له باللي في قلبه، فبيكسر حاجات كتير بينهم من بعض. يعني لما انا اقعد مع زوجتي واحنا لسه اول مره ندخل قصاد بعض وباب الشقه اتقفل وندعي لبعض، بيفجر حب مختلف عن كل انواع الحب التانيه. تمام؟ وبعدين الخطوه الاهم بقى، نقعد نستكشف بعض، لان انا مختلف عنها تماما. البناء المعرفي اللي عندي غير البناء المعرفي اللي عندها. تعريفي للحب غير تعريفها للحب. تعريفي للاحترام غير تعريفها للاحترام. تمام؟ يعني هدي مثال بسيط. لو اب كان من صغره امه كانت لا يمكن ترفع صوتها على باباه، لا يمكن، ولما كان الاب بيتكلم مثلا كان بيشوف مامته تسيب اللي في ايديها تقوم بص عليه، خلاص؟ فبالنسبه له بيكون الاحترام ان انا لما اتكلم مراتي تسيب اللي في ايديها وتقوم بصالي، خلاص؟ هي بقى بالنسبه لها كان مستحيل باباها يزعق، كان على طول هادي، فبالنسبه لها لو على صوته يبقى ما يحترمهاش. خلاص؟ هو بالنسبه له ابوه كان بيزعق عادي. متفقين؟ واتجوزوا الاثنين. فهو بيتكلم معاها فبيلاقيها عماله مركزه معاه بس عماله تخرط في ايديها، تعمل اي حاجه هيبدا يتنرفز، لان ده عنده عدم احترام وهي مش عارفه حاجه اصلا. هي ما تعرفش ان ده بالنسبه لها احترام، عدم احترام. يقوم قايل لها ايه بقى؟ لما اكون بتكلم تحترميني. انت بتزعق. ما هي بالنسبه لها هي كمان بقى ازاي عدم احترام، وهو كان منفعل ما يقصدش. يقوم يحصل حريقه، فيقول لنا مثلا ما بتحترمنيش، لا ما بحترمنيش. اقول لهم بصوا سيبكم الوصف، احكي لي اللي حصل. مش عايز اوصف. تمام؟ فاهم قاعده بنقولها للمتجوزين الاثنين، كل واحد فيكم يبدا يستكشف التاني. يعني احنا مختلفين في كل حاجه. كل واحد التفكير بتاعه غير التاني. ايوه، مختلفين في كل حاجه. فلازم من اهم الخطوات اول ما نقعد مع بعض، انا عاوز اعرفك ايه بالنسبه لك الحب، اوصفي لي كده ايه اللي لو انا عملته يبقى بالنسبه لك اكتر حاجه يبقى انا اكتر حد بيحبك في الدنيا. لان الحب بالنسبه للست مختلف تماما عن الحب بالنسبه للراجل. ساعات الراجل بيكون بيعمل بمنتهى الحب وهي مش شايفه كده، مش ده اللي هي شايفاه. ايوه، مش ده اللي هي عايزاه. عندها حب وهي بتبدا تعمل حاجات وده عادي بالنسبه له، مش حب. فيبدا بعد كده لو حصل مشكله تلاقي الراجل بيتكلم عن مشاكل، تبدا تقول له بقى يعني انت مش مقدر اللي عملته وكذا، يقول لها ما ده عادي يعني كذا وكذا، يبدا الدنيا تكبر اكتر. هو مش فاهم ان ده بالنسبه لها الحب. يعني الكلام ده مهم في الاول. طب احنا عندنا بقى كلام كتير، تليفونات كتير.
ام جنى اهلا بيكي. ازيك يا دعاء؟ ازيك يا حبيبتي؟ اهلا وسهلا. اخبارك ايه؟ تمام الحمد لله. ازيك يا دكتور احمد؟ يا اهلا بيكي. معلش يا دكتور، انا كنت ناويه والله اجي لحضرتك في العياده عشان كنت عايزه اتكلم معاك في حاجات كتير والله، بس طب. احنا عشان من منيا وبعيد كده فمعلش بقى. مفيش مشكله. انا كنت عايزه اسال حضرتك محسه انك عامله ذنب. انا متجوزه حديثا، يعتبر سنه، معرفش جديد ولا ايه بقى. لا جديد. بس وعندي بنتي جنى عندها 3 شهور. تمام. المشكله ان انا وجوزي احنا الاثنين بنحب بعض وكل حاجه، ويعني ومتجوزين عن حب وكده، بس هو بقى ايه يعني عنيد شويه. عنيد؟ اللي بقولها له بيعمل عكسها تمام. عنيف ولا عنيد؟ عنيد. عنيد بالدال. تمام. بس والحاجه اللي بقولها له بيعمل عكسها تماما، يعني مش عارفه ليه يعني. طيب حاضر، هقول لك حاضر. وفي حاجه تاني بس تمام. معلش، هو معتبرني ان انا يمكن انا عشان متجوزه جديد ومتجوزه صغير شويه في السن، عندي 20 سنه وكده، فهو دايما معتبر ان انا قراراتي كلها غلط. هو عنده كام سنه؟ ايه؟ هو عنده كام سنه؟ هو عنده 25 سنه، يعني فرق 5 سنين. طيب حاضر. هو معتبر ان كل قراراتي غلط، يعني مثلا نيجي نتفق انا وهو على حاجه، فانا اقول له مثلا على حاجه ما ياخدش برايي خالص، يروح يسال مامته، والكلام اللي مامته بتقوله هو اللي بيعمله، مش رايي انا، مش كانه مش موجود. ماشي يا حبيبتي. طبعا دي حاجه بتعمل مشاكل بيني وبينه كتيره يعني. حاضر. معلش بحاجات بسيطه كلها حبيبه قلبي. حاضر. ما هي دي نقطه بقى. الحاجات دي في البدايه بتكون بسيطه، ولكن بسيطه مع بسيطه مع بسيطه مع بسيطه تتراكم عندها بقى حرايق عند الاثنين، ودي حته مهمه قوي. فاللي بيحصل برضو من ضمن اهم القواعد اللي لازم الاثنين يعملوها في اول الجواز، ممنوع منعا باتا تراكم اي حاجه جوه. اللي جوه يطلع بره على طول، ويطلع بصوره مهذبه، يعني ما يطلعش بصوره خناق. تمام. وبرضو في حته مهمه جدا، يمكن الستات الحته دي عندهم فيها لخبطه. ربنا سبحانه وتعالى خلق الراجل له مواصفات والست ليها مواصفات. ما ينفعش اقول دي عيب او ميزه، ولا ينفع اقول دي عيب او ميزه. يعني مثلا الست عندها ممكن شويه تلاقيها فرحانه وشويه تلاقيها زعلانه. الراجل بيتنرفز من كده، الراجل تلاقيه ستيبل، يا اما فرحان يا اما زعلان. لكن هي شويه كده وشويه كده، فدي الرجاله بيعتبروها عيب. ولكن دي موجوده بسبب لخبطه الهرمونات عندها، ليها حكمه ان ربنا سبحانه وتعالى مخليها كده علشان البيبي تقدر تستحمله. الراجل ما يقدرش. يعني اللي بيحصل لما تكون الزوجه ولو يكون عندهم لسه بيبي جديد، البيبي عمال يعيط طول الليل، ممكن تقوم صاحيه ورايحه له ولا فارق معاها، فجاه تبقى حنينه جدا جدا عليه حتى لو مخنوقه. الراجل ما يقدرش يعمل الشيفت ده، هي مشاعره واحده. فلو نايم والبيبي بيعيط ولا بقول لك ايه، هتاخدي قلت تخرجي يا انا هخرج انا، تقوم هي تبدا تزعل. ازاي؟ ده ابنك زي ما هو ابني. ايوه، هو دي لخبطه عند الراجل والست، هو ربنا خلقه كده وهي خلقه كده، فهي دي مش عيب. يعني ده لا هي عيب عند الراجل ولا عيب عند الست. نتعامل معاه صح، ابقى فاهمه ان هو في الاوبشن ده اوبشن، فاتعامل معاه بطريقه ابدا اخليه يبقى عارف ان من طبيعته انك مش هتستحمل حاجه زي كده، بس ممكن تعمل كذا، او لا خلاص عندك شغل، خلاص ممكن تروح تنام عشان تعرف تصحى بدري وانا هتعامل. لان ممكن الام على فكره تنام ربع ساعه تقوم صاحيه تفضل صاحيه عادي، الراجل لا ما يعرفش يعمل كده. لو نام ربع ساعه وصحي تلاقي دماغه صدعت، الدنيا باظت وما يعرفش يكمل يومه. هو ربنا خلقه كده. حاجه تانية، حاجه عن الثانيه عن النقيض بقى. الراجل ودي حته مهمه قوي، ربنا خلق تفكيره عامل بنسميه ادراج. يعني ايه ادراج؟ يعني درج للزوجه، ودرج للابن، ودرج للاصحاب، ودرج للشغل، ودرج فاضي ما فيش فيه حاجه خالص. تمام. ودي معلومات عامه المفروض منتشره في كل حته، بس انا بحب اقولها عشان الناس تكون عارفاها كويس قوي. ايوه طبعا. الست تفكيرها عامل زي الدولاب. يعني ايه دولاب؟ يعني لابسه هدوم البيت على هدوم الخروج على هدوم المطبخ على هدوم كل حاجه في نفس الوقت. ما عندهاش ادراك زي الراجل. ده بيعمل عند الست بيخليها ما ينفعش تفصل، او بتاخد ربع ساعه كامله عشان تفصل من حاله لحاله. يعني لو هي مخنوقه محتاجه تقعد لها ربع ساعه عشان تبقى رايقه. فاللي بيحصل ايه؟ شوفي الراجل مثلا لو الاتنين بيتخانقوا وهو عمال يزعلها وبقول لك ايه ما ينفعش كده وازاي هو فاتح الدرج بتاعها دلوقتي خلاص، فالموبايل رن في ثواني يقوم قافل الدرج ده وفاتح الدرج التاني، حبيب قلبي ازيك اخبارك ايه، تقوم هي تتجنن. هي مش فاهمه ده، لان انا مش عارفه ان ده اوبشن عنده مخصوص، لكن هي تفضل في مود النكد شويه. ايوه هو بيفصل فجاه فيقوم يجنن. انت ازاي بتعرف تعمل كده؟ انت كنت بتمثل ولا ايه؟ انت مش حاسس بيا؟ ودي حته مهمه. ده بيضحك وسايبني بعيط، ما هو مش في الدرج بتاعي خالص دلوقتي. تمام. طب العكس بقى،
الست قلنا تفكيرها ادراج. يعني ايه ادراج؟ الست يعني تفكيرها هدوم ربع بقى ساعه على بعض عشان تفصل كله فوق بعضيه. فلو الراجل مثلا مش موجود في البيت وابنها مجننها او حد منرفزها في تليفون، فهي دلوقتي في حاله نرفزه وغضب. بعد دقيقه دخل زوجها، ما فيش بينهم حاجه، بيحبوا بعض جدا والاثنين زي السمنه على العسل. حبيبتي فين كذا؟ عندك هناك. نعم يا اختي. ايه اللي اتقال دي؟ يعني المفروض يدرك ساعتها نعم هناك دي مش ليك، ده هي لسه ما خرجتش من الحاله القديمه وبتقول لك هي هناك. فطلعت مع الانفعال، فده يقوم عامل حرايق. تمام. احنا عندنا تليفونات كتير فناخد منى. اهلا منى. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك يا مدام دعاء؟ ازيك يا حبيبتي؟ اهلا وسهلا. انا والله مبسوطه قوي ان انا بكلم حضرتك. اهلا بيكي يا منى. بنحبك جدا والله. ربنا يكرمك يا حبيبه قلبي. طب ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي. السلام عليكم يا دكتور. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا كنت عايزه احكي حاجه كده واخد راي حضرتك فيها. بس مش عارفه، انا متلخبطه شويه، انا اول مره اتكلم يعني. طيب ممكن اقول لك حاجه؟ اتفضل. حددي هدفك الاول، عاوزه توصلي لايه؟ عايزه اوصل لايه؟ انا عايزه يعني ارتاح من ناحيه حاجه معينه، او اهدى، او نفسيتي تهدى منها. قولي اتفضلي. انا ليا ظرف معين ان انا انفصلت وانا عندي 26 سنه. تمام. وكان معايا بنت وكان عندها 3 سنين ونص، وانا اللي ربيتها وعملت من الالف للياء معاها بكل يعني كل اللي في وسعي، بدون الاب تجاهل تام من ماديات ومعنويات ولا اتصال ولا سؤال ولا متابعه ولا اي حاجه خالص. قعدتي قد كده كام سنه؟ قعدتي كام سنه؟ انا منفصله وانا عندي 26 سنه، ودلوقتي انا عندي 42. تمام. فيعني في كده يعني كويس. بنتي كان ساعتها 3 سنين ونص، دلوقتي عندها 19 سنه في ثانيه جامعه. ما شاء الله. كنت على طول دايما اتصل بيه اقول له تابع، اسال، حاول ان انت تعوضها، مش مهم الماديات. ايه سؤالك بقى معلش؟ ايه سؤالك بقى؟ سؤالي ان هي طول عمرها وطول سنين عمرها معايا انها متاثره بيه، وكانت تقعد تعيط ونفسها تشوفه ونفسها تخرج معاه، وما كانش حاجه بايدي. طيب. لما وصلت لحد اولى جامعه ابتدى بقى يتصل بيها بقدره قادر، طبعا ما نعرفش ايه السبب، ابتدى يتابع، ابتدى يتصل، طبعا انت ازاي بقى تخليه يقابلها؟ لازم اعلمه الادب. لا امال ايه؟ بتقابله وكنت بسيبها لان هي عايشتني في مشاكل رهيبه. تمام. في سن المراهقه، فانا كمان ابتديت ان انا لما ابتدى يتكلم معاها ويتصل بيها انا كنت خلاص يعني جوايا. سؤالك برضو بعد اذنك عشان الوقت. سؤالي بقى ان هي دلوقتي السنه دي راحت عاشت عنده ابتداء من رمضان، وراحت قعدت عنده ونسيتني خالص وما بتعرفنيش، وبتقولي انت عملتي لي ايه في حياتي، انت السبب في اللي انا فيه، انا كان نفسي اعيش في اسره وانت اللي عملتي كده. ومن اول اسبوع في رمضان وهي ماشيه وقاعده عنده ومستقره عنده. وانا هو ماديا يعني احسن، هي عايشه دلوقتي ماديا احسن، فانت حاسه الخط قطع. طيب هو بصي الموضوع يعني مكلكع، فلازم ابقى عارف شويه تفاصيل. ما اقدرش اقول لك اي راي دلوقتي لغايه ما اشوف انت كنت بتتعاملي معاها ازاي، ولا هو بيتعامل معاها ازاي، ولا ايه الوضع. ولكن طالما هي دي حته مهمه بس انتبهي ليها، طالما هي فضلت ان هي تقعد معاه وتبعد عنك، يبقى في حاجه انت بتعمليها مضايقاها، وفي حاجه هو عارف يعملها كسبها. اعكسي عشان تبقى بينكم انتوا الاثنين تاني، لكن لازم اعرف تفاصيل كلها عشان اقول لك تعملي ايه بالظبط. طيب مشاهدينا احنا عندنا فاصل، هنروح الفاصل ونرجع نكمل تاني كلامنا مع دكتور احمد، خليكم معايا. معاكم مرة تانية مشاهدينا على الهواء مباشرة، ومعانا تليفون دينا. أهلا دينا. دينا سامعاني؟ يا حبيبتي. أهلا وسهلا، علي صوتك يا دينا، اتفضلي سؤالك يا حبيبتي. أيوة لو سمحت عايزة أكلم الدكتور أحمد. اتفضلي يا أستاذة دينا. طيب حاولي تكلمينا مرة تانية. فاطمة، أهلا فاطمة. ألو. أيوة اتفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. ممكن أكلم الدكتور؟ اتفضلي، علي صوتك يا فاطمة. بقول لحضرتك أنا جوزي عنادي جدا، وهو باباه ومامته متوفيين، واللي مربيه مرات باباه، وغبي عليا جدا،
لدرجة ان انا بقالي سنة عندي حالة نفسية متابعة مع دكتور نفساني، دايما حاسة بشعور الموت، ان انا هموت، كل تفكيري ان انا هموت. فجأة حصل حمل وولدت دلوقتي بقالي 20 يوم، وهو مش حنين عليا جدا. فقعدت كام مرة معاه خليك حنين عليا، خليك حنين على اولادنا. انا عندي بنت برضه عندها 5 سنين، يقول لي انا ما شفتش الحنية، هوريها لك ازاي. فتعبت منه جدا، مش بيشتغل اسبوع على بعضه. بابا كان مقعدني في بيته لما لقاه كده وبيضربني كتير. فقال لي لا بقى اطلعوا شوفوا شقه بره. طلعنا شفنا شقه بره، مش بيقدر يدفع الايجار، وتعبني خالص في حياتي. فمش عارفه هو انا بس صوت يعني سمعت طرطيش كلام. عينه دي مش حنين، انت خلفتي كنت عايزاه يبقى حنين عليكي، قال لك انا مش هعرف اديكي حنيه طالما انا مش لاقيها. واخر حاجه من سؤالك ما فهمتش، ما بيشتغلش او حاجه زي كده، صح كده؟ ايوه. طيب ما بيشتغلش، امال بيصرف منين؟ انا قاعده عند بابايا من الشهر السابع. بابايا اللي بيصرف عليا وبيجيب لي علاجي، وهو اللي مولدني، وبابا اللي بيصرف عليا واخواتي. طيب تمام. هو في يعني كذا محور، فخليني بس نمسك المحور اللي بينكم الاول، لان لازم تكوني عارفه ان لو الحياه بينكم ما اتظبطتش مش هيعرف يتظبط في شغله. يعني حتى معظم الناس اللي عندهم شغل وهو بيشتغل، هتلاقي لو بينكم الحياه ملخبطه، الحياه عنده في الشغل هتتلخبط طبعا. لازم هنا حته مهمه قوي، قاعده من اهم القواعد الاثنين المتجوزين لازم يعرفوها، ان احنا بصمين. ربنا سمى عقد الجواز ده في القرآن الميثاق الغليظ، تمام؟ والميثاق الغليظ ده مش بينك وبين جوزك، ده بينك وبين ربنا. يعني ايه؟ او يعني الراجل بينه وبين ربنا، والزوجه بينها وبين ربنا. الميثاق الغليظ معناه ان انا بصمت يا رب، ان انا من اول ما بصمت البصمه دي وبقيت زوج الراجل ده، ان انا هخليه سعيد مرتاح، وهديله كل حاجه انا عايزاها، هديها له الاول. والعكس، الراجل باصم على ميثاق الغليظ، ان انا يا رب اعاهدك وببصم اهي، ان انا الزوجه دي هديلها كل حاجه هي عايزاها وكل حاجه انا عايزها. اللي بيحصل بقى ان الاثنين او ما يدخلوا الجواز وهم مش فاهمين القاعده دي، بيحصل العكس. كل واحد فيهم بيبدا يستنى ان التاني يعمل عشان هو يدي، فدي مستنيه هو اللي يبدا، وده مستني هي اللي تبدا هنا الحرايق. مع ان ربنا قالها، يمكن احنا عملنا حلقه مره عن العطاء، ربنا قالها في القران: لن تنالوا البر، عمركم ما هتشوفوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. في ناس بتفسر الانفاق هنا فلوس، هو الانفاق في كل حاجه. هي بالنسبه لها بقى عاوزه حنيه، عمرك ما هتاخدي الحنيه الا لما تدي له حنيه. عمرك ما تاخدي البر والحنيه اللي انت عايزاها الا لما تنفقي من الشيء اللي بتحبيه. وانت يا راجل برضو عاوزه تعاملك باحترام، عمرك ما هتدوق الاحترام الا لما تحترمها الاول. فلازم نبدا. يبقى انا بوجه كلامي لكل حد بيسمعني بقى، اذا كان انثى او راجل، ابدأي الاول باللي انت نفسك تحصلي عليه، وابدأ الاول باللي انت نفسك تحصل عليه، هتلاقي ربنا سبحانه وتعالى رجع لك اضعاف اضعاف. اذا كان الفلوس، لو انا انفقت جنيه، ربنا قال مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبه انبتت 7 سنابل في كل سنبله 100 حبه. يعني كأني لو انفقت جنيه هيرجع لي 700 جنيه. فلو انت انفقتي حنيه هيرجع لك 700 حنيه، ولو انت انفقت احترام هيرجع لك 700 احترام، وهكذا. ننفق كل حاجه احنا بنحبها وكل حاجه احنا عاوزينها. وبدل ما اقعد مع نفسي، لان للاسف ودي حته مهمه بقى، كل زوج وزوجه تلاقيهم قاعدين كل واحد جايب لسته بعيوب التاني. طب وعيوبك انت ان شاء الله، سواء كان راجل او ست، انسى عيوب التاني خالص، وشوف انت بتحلم التاني عاملك ازاي، وابدا انت اعمل كده الاول، هتتغير. يعني في عالم اسمه وين داير بيقول احنا بنقعد نحارب ونعاني ونجري ونتألم ونضغط على نفسنا ويجي لنا امراض عشان نغير الطرف التاني. مع ان 1 في ال1000 من كل الجهد ده لو بذلته في اني اتأقلم على صفاته، هو كده خلاص، انا اللي اتغير بقى واتقبل ده وابدا انا اللي اتغير، هرتاح وهيبقى كل حاجه تبقى كويسه جدا. وبعد فتره 1-2 ماكسيموم هيبدا هو كمان يتغير. يعني كل واحد يبدا بنفسه، مش هقعد استنى اللي قدامي. ربنا، ودي قاعده مهمه انتبهوا ليها، ربنا خلقنا عشان نتغير فاللي حوالينا يتغير، مش نحارب عشان نغير اللي حوالينا.
ربنا قال في القرآن إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال في القرآن يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل لو هو ضالل وهو أسوأ زوج أو هي أسوأ زوجة، مش هتضرك لو ركزت على نفسك. صح. طيب عشق بتسأل ايه المشاكل اللي ممكن تواجه المتجوزين في أول سنة؟ تعالوا نشوف برضو لما نزلنا احنا وسألنا الناس نفس السؤال ده، ايه المشاكل اللي بتواجه المتجوزين في أول سنة، نشوف قالوا ايه. اللي بتقابل الشباب المتزوجين حديثا ان الشباب سواء البنات او الصبيان للاسف الشديد ما بيبقاش عندهم صبر بالنسبه للحياه الزوجيه زي ما كان على اجيالنا احنا. يعني كان ممكن جدا جدا الراجل يتحمل زوجته والزوجه تتحمل زوجها في بدايه الحياه لغايه ما يفهموا بعض كويس. للاسف ده ما بنلاقوهوش دلوقتي. اما ان هما الاثنين ما بيكونوش فاهمين بعض في الاول، المفروض ان هما الاثنين يكونوا عندهم كفاءة انهم يفهموا بعض في الاول. فترة الخطوبة لو طولت شوية ماشي، بس يفهموا بعض. جت بقى الطريق مسدود، المفروض ان هم ما يكملوش. عدم التفاهم بين الطرفين، لان كل طرف في فترة الخطوبة بيبين الجمال او الشكل الجميل له كويس، لكن بمجرد ما بتختلطوا وبتبقى مشاكل الحياة تبدأ في الحياة بيبدأ الصراع ما بينهم، ودي يمكن أهم الزيجات الفاشلة خلال سنة أو سنتين، ما بيتقوش بعض في الوقت ده لأن القناع بيسقط. مشاكل بقى ممكن تبقى مثلا زي نظام غيرة كده ما بين يعني الراجل والست وكده، دي ممكن تعمل مشاكل يعني في الأول، بس مع الوقت يعني بتتصلح أكيد. يعني بعد ما بتتجوز أو بتبقى في بيت واحد فبتبتدوا يبقى في صدام بينكم وبين بعض، فاهم ازاي؟ يعني الى حد ما صدام، يعني مثلا انت بتصطدم بحاجه معينه هي ما كانتش بتعملها وهي مخطوبه مثلا، بقت تعملها وهي متجوزه معاك، فاهم ازاي؟ وانت نفس النظام. انا شايف انه اهم المشاكل انه ما بيبقاش لسه الاثنين اتاقلموا على بعض، ما بيبقاش لسه اتفاهموا على طباع بعض، بيبقوا محتاجين وقت شويه، يعني كل واحد يتكيف حسب طبع اللي معاه علشان الحياه تمشي. المشاكل التانية ان مفيش اتفاق بين اهل الزوج واهل الزوجه في ان هم يبقوا يحتضنوا بعض ويشوفوا مشاكل لا، كل واحد بيجي على التاني باسرع فرصه تقابله. عايزه يا دكتور تعليق حضرتك، وليه كتير من المخطوبين يعني بيبينوا بس الوش الحلو، يعني بيمثلوا شويه في فتره الخطوبه؟ هو بصي، اي حد اثناء الخطوبه بيتجمل علشان يوري الطرف الاخر الشكل الجميل هو بيضحك على نفسه الاول. يعني انا دايما بنصح الشباب في الكورسات ان انت في الخطوبه طلع اسوأ حاجه عشان تبقى عارفاك بكل الاشكال. تقبل تتجوزك كان بها، ما قبلتش خلاص من بدري وانتوا لسه في الاول. يعني لما كل واحد فيهم يطلع اسوأ حاجه عنده، يعني يا سلام لو عملنا مشاكل وخناقات واتخانقنا مع بعض كل واحد شاف الوش التاني. كل انسان له وش حلو ووش وحش طبعا، كويس. فحبذا لو طلعنا الوشوش كلها اثناء فتره الخطوبه، لان احنا المفروض الخطوبه هي فتره للتعارف، فلازم نعرف بعض على كل حاجه، مش ندخل الجواز نكتشف بلاوي. تمام. اللي بيحصل بقى ان الناس اللي فاهمين الجواز استمتاع فقط، فهو انا عايز اتجوز البت دي وهي انا عاوز اتجوز الواد ده، فلازم اطلع له احلى حاجه عشان اتجوزه. ما دي مصيبه بقى. يوم الاثنين يقعدوا مع بعض اسبوع اتنين، خلاص كل واحد شبع، شكرا بقى، تبدا الحرائق تطلع والمشاكل تطلع. مش فاهمين الجواز، وده قله وعي. لان برضو يمكن دايما بخبط في الميديا كتير، الميديا والمسلسلات والافلام حصرت الجواز في اعجاب واستمتاع جنسي بس. فالشباب مش مدركين ان في احنا داخلين مشروع، احنا داخلين بناية عمارة، داخلين احنا بنكون أسرة، والأسرة دي ممكن أنا وهي نبقى لبنة لجيل فيه 500 ولد وبنت بعد كده. مش مدركين العمق ده. هو أنا داخل دي بنت روشة، ده واد روش جميل جدا، يلا عاوزين نستمتع ببعض، يلا نتجوز معايا. فالجواز هو بناء من أخطر أو مشروع من أخطر مشاريع الحياة. يعني يمكن بنقول دايما
لو انا هروح اسوق طياره، الطياره لازم اقعد 2 اخد فيها كورسات عشان اقدر اسوقها، لان انا معايا 200 300 بني ادم ممكن اوديهم في داهيه او يموتوا. لكن الجواز هو مشروع اخطر من سواقه الطياره، وممكن يكون بيأثر على جيل كامل متكامل هيجي بعد كده يخرب المجتمع ويخرب البلد. يبقى لازم اكون فاهم ودارس. برضو في حته مهمه قوي، ان بعض الناس، ودي ملاحظه من الحالات اللي بتجيلي، بيقعد يجي على نفسه، هي تقعد تيجي على نفسها عشان خاطره، وهو يجي على نفسه عشان خاطرها. انا هقول لهم قاعده غريبه شويه، اي حد هيجي على نفسه عشان التاني دي بدايه الحرايق. يعني يجي على نفسه، هم ساعات بيجوا على نفسهم عشان ولادهم. هقول لك بقى، لا هقول لك ده برضه غلط، غلط جدا. انا ممكن مثلا انا ما بحبش الشاي، خلاص، ومراتي عملت شاي، بدل ما اجي على نفسي واشرب الشاي عشان ما اعملش مشكله، انا كده بكبت جوايا. لا، اجي على نفسي ده شغل شيطان. لا، انا ايثار، لان انا بعمل حاجه ترضي ربنا، واستحضر ان انا بعمل خير لله مش للشخص. فيا رب هي بتحب الشاي، فانا عشان ارضيك وارضيها انا اشرب الشاي براحه، مش جاي على نفسي. انا بختلف على المفهوم. اعمل الفعل بس مش بنيه ان انا جاي على نفسي. جاي على نفسي، ايه اللي بيحصل بقى؟ ببدا اشوف بقى هي هتعمل ايه، ما أنا جيت على نفسي فما تعملش، ابدا اتنرفز واشيل. اجي على نفسي تاني، هي ما عملتش حاجه، اجي على نفسي تالت، يوم في مره من المرات اقوم مفرقع معايا. لكن لو انا بعملها لله، هي بقى استجابت ما استجابتش، او هو استجاب ما استجابش، انا بعملها لله، مش فارق معايا. انا مستمتع ومرتاح لاني برضي ربنا، فلازم ربنا هيرضيني. طيب ناخد استاذ هاني، اهلا وسهلا. الو. ايوه. الو، اهلا دكتور احمد. اتفضل. ازيك يا دكتور احمد؟ الحمد لله، اهلا بيك. انا عاجبني بسمتك البشوشه دي في كل كلامك بصراحه. ربنا يخليك يا رب. الله يخليك. معلش كنت اسالك سؤال ممكن يكون خارج نطاق الحلقه يعني. خارج نطاق الخدمه، يا ريت تجاوبني عليه يعني. دايما الواحد بيفكر في احساس الموت وفي الاخره وكده، والموضوع ده ممكن ياثر عليه سلبيا، فازاي الواحد يخرج منه او طيب ايه رايك نعمله موضوع لوحده، اوعدك الحلقه الجايه نعمله، ايه رايك؟ لان الموضوع ده كبير. يعني بس اديني نبذه قبل ما طيب هو مفهوم الموت بس اللي مختلف، لان الواحد بيبقى، احنا للاسف بعض الدعاة سامحهم الله شوهوا لنا موضوع الموت واتكلموا عنه بطرق بشعه جدا وبحاجات فيها خزعبلات كتير ما انزل الله بها من سلطان. بقول بعض مش كل يعني. فالموت هو عباره عن انتقال من مرحله الامتحان. لو انت في الامتحان وبتسلم الورقه عشان تخرج، انت دلوقتي الورقه بتاعتك هي الجسم بتاعك في الدنيا، فانت لما تيجي تموت انت جوه الجسم. يعني الجسم ده، اللحم ده هو بدله انت لابسها. لو انا هعمل لك امتحان تحت الميه هلبسك بدله غطس، فلو انا ببص عليك من بره مش انت بدله الغطس، انت اللي جوه بدله الغطس. فاحنا في الدنيا في الامتحان، ودي اداه الامتحان بتاعنا اللي هي الجسم البشري. لما ينتهي الامتحان بسلم الجسم للارض، انه جاي من الارض، وبطلع انا عشان اقابل ربنا اشوف النتيجه من غير بقى الكلام الكتير. وزي ما في ناس بتعمل حاجه اسمها اهوال يوم القيامه ورعب يوم القيامه، باذن الرحمن انا بجهز كتاب اسمه روائع يوم القيامه ان شاء الله، فبنتكلم فيه من نواحي نفسيه كده، ازاي الموضوع ده او اليوم ده فيه روائع كتير تخلينا مشتاقين له باستمتاع، بس ما حدش يعرفها. وممكن باذن الرحمن نتكلم في حلقه كامله على الموضوع ده ان شاء الله. طيب في هنا برضو سؤال من أميرة بتقول لحضرتك إن هي بتخاف دايما من سيرة الجواز أصلا، وبتحس إن اللي هتتجوزه ده مش هيكون كويس. أميرة، البلاء موكل بالقول. أنت بتحكمي دلوقتي لأنك أكيد شفتي حالات جواز باظت قدامك. لو أنت قلتي أنا الجواز هو حاصل تعامل راجل أو ذكر وأنثى، هو محصلة تعامل، وبالتالي الجواز ده مش مخلوق. الجواز ده هو نتيجة اللي احنا بنعمله، وبالتالي التعامل ده لو انا درست وهو درس نعمله ازاي هيبقى المحصلة جميلة. لو احنا رحنا من غير ما ندرس ودخلنا كده اكيد هيطلع وحش. زي المقولة الشهيرة بتقول نعيب زماننا، والزمان ده مش يعني حاجة هلامية، والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. فانا هقول بقى، انا هختم بيها وبعد كده دعاء برضه تختم بالشعر بتاعها الجميل. بس عندنا كمان تليفون. نعيب جوازنا والعيب فينا وما لجوازنا عيب سوانا. ميسة، اهلا يا ميسة. ايوه حبيبتي اتفضلي. انا بتكلم، ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي. انا دلوقتي مشكلتي ان جوزي كلامه غير فعله. بيقول لي انا بحبك وما اقدرش ابعد عنك وعايزك معايا على طول وحاجات كده كتير، واحنا كنا متجوزين عن حب.
لكن ساعة الموقف ما بلاقيهوش الحاجات دي خالص، ما بيعملش اللي بيقوله تماما. بيقول حاجة وبيعمل عكسها خالص. لا هقولك طيب انا سمعت سؤالك عشان الوقت. هقولك حاجه مهمه قوي. هو بيحبك بجد وانت بتحبيه بجد، بس عند المشكله انت متوقعه الحب يجي من هنا وهو بيطلعه من هنا، فانت مش شايفه ده. ما هو الموقف بيتكرر يعني. انا هقولك بقى الصح بقى. ودي فتره في الاول نعمل ايه؟ لو الزوج عمل حاجه انت اتصدمتي منها، قومي قايله له انا كنت يعني هبقى سعيده قوي لو كنت عند المشكله دي عملت لي 1 2 3، كنت هبقى اسعد زوجه في الدنيا. فهو يفهم ان هو ده الحب بالنسبه لك. وهو برضو ساعات عند المشاكل تطلع منك حاجه لا يمكن يتخيلها. الصح اقوم قايل يا سلام لو كنت عملتي كذا وكذا كنت هبقى في قمه الاستمتاع والراحه، بدل ما ندي احكام نبدا ندي اقتراحات. في حته مهمه جدا وده عيب، لو هنخلص قولي لي، وده عيب ما بين الاثنين مش فاهمينه مع بعض، ان ربنا خلق الانثى بتفهم اللي قدامها عايز ايه من غير ما يتكلم. وده سبب مشاكل كتير قابلتها في حياتي في المركز. ربنا خلقها بتفهم من غير ما يتكلم، الراجل لازم تقولي له ولا مش هيفهم. فاللي بيحصل بقى ان تيجي الانثى يعني لازم انا اقول لك علشان تعملها، ما انا لو قلتها ملهاش طعم. هو مش هيفهم لو ما قلتيش. هو ربنا خلقك كده عشان هتقعدي سنتين البيبي او سنه ما بيتكلمش، فانت لو عيط وهو عنده شهر تفهمي هو عايز ايه من غير ما يتكلم. لكن الراجل انا هقول كلمه كده خدوها مني يا رجاله ما تزعلوش، بعتبره يعني الحته دي محتاجه زي الكمبيوتر، لو ما اديتيش الامر مش هينفذه. خلاص يعني لو زوجه راحت قالت لجوزها شفت الخاتم الجميل اللي في ايد فلانه، هيقول لها ايه رايك فيه؟ يقول لها حلو قوي بس، وهي عايزاها بس هو ما فهمش. هو جاوب على قد السؤال. فلو انت قلتي له، وفي بنت اول سؤال اللي اتصلت سالت، الراجل بيحفز بالاحتياج والمراه تحفز بالحنيه والدفء العاطفي. فلو انت عاوزه حاجه من جوزك قولي له حبيبي انا محتاجه كذا. ولو انت عاوز حاجه من زوجك خدها في حضنك كده قول لها يا سلام هبقى مرتاح قوي ومبسوط لو عملتي لي حاجه من ايديكي. هتلاقيها اتحفزت وهو اتحفز وكل واحد فيهم عمل اللي هو عاوزه. طيب بشكر حضرتك جدا يا دكتور في نهايه الحلقه، وكل سنه وحضرتك طيب. وانتي بالصحه والسلامه يا رب، يا رب كله يكون في قمه السعاده يا رب. ولازم تاخدوا كورسات لازم. واشكركم مشاهدينا، ونختم الحلقه ونقول ينفع واحد ينط في الميه وما بيعرفش يعوم؟ اكيد الناس هتقول عليه ده مجنون. طيب يبقى قبل ما ندخل حياه زوجيه لازم نتعلم ونفهم عشان تبقى عيشه هنيه. امبارح فات وعداه لناس عايشين فيه، وناس عينيها على بكرة مين عارف هيجيب ايه. كل يوم بيمر علينا بيقوينا بحلو بمر بكل ما فيه بيخلينا عيش الدنيا احلى اكيد. نستمتع بيومنا ونرضي ربنا، نعمل اللي علينا فيجيلنا رزقنا. حب يومك وتمتع بالنهارده لا تلاقي بكره ضاع.